كاينين الناس كتلقاهم كيضحكوا، كيخدموا، كيهضروا عادي، ولكن في الداخل ديالهم كتلقاهم عياو بزاف. ماشي غير حيت الحياة صعيبة بزاف، ولكن حيت عياو انهم يلعبوا واحد الدور اللي انا خاصني نكون دائما هو اللي قوي. مثلا هذا الشخص كتلقاه ديما هو اللي كيساند، ديما هو اللي كيعاون، ديما هو اللي تيقول للناس ما تقلقش، ولكن ملي كيطيح هو كتلقاه ما عارفش مع من يهضر، فكيبقى مغلق على راسو، كيبقى يقنع راسو بان انا غادي ندوزها بوحدي. هادشي حيت في واحد الوقت هو تعلم بان الناس هما اللي كيرتاحوا معاه، ولكن en même temps ماشي كلشي مستعد انه يسمع ليك. وهنا اسوء احساس هو ان الانسان كيلقى راسو محاط بالناس، ولكن في نفس الوقت كيحس راسو بوحدو. وهنا بحال واحد الانسان هز واحد le poids كبير وولف به حتى ولا كيبان عادي. وهنا خاصنا نعرفوا ان الانسان من اكبر القناعات اللي كيكونوا عنده غالطين هو انا ما محتاج حتى شي واحد. ولا عندك شي question كتب لي في les commentaires.